بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بمتتبعي قناة كيرومات. إذا مع تصحيح نموذج الفرض الثاني المنزلي ثاني إعدادي مسار دولي لصاحبه الأستاذ ياسين الحسيني جزاه الله الخير. تحميل هذا الفرض يمكن تحميله من موقع pc1.ma. Donc complétez le tableau ci-dessous. A, B et C sont des nombres rationnels non nuls. إذا A و B و C أعداد جذرية غير منعدمة. N et M sont des nombres entiers naturels. M و N عددان صحيحان طبيعيان. دونك غادي نكملوا فقط. عندنا A مضروب في B على C. كنلاحظوا بأن B sur C c'est un nombre rationnel. A ما عندوش المقام نقدر ندير ليه واحد. إذا جداء عددين بحال هذا الشكل عندهم المقامات. البسط كيتسمى عدد جذري نومبر راسيونيل. كنحسبوا جداء البسطين A في B. الفوق غادي تكون AB والتحت A في 1 في C. A مضروب في C هي C. إذا AB على C. مزيان. إذا هنا عندنا عدد كسري على عدد كسري. أوكي. هذا العدد الكسري A على B وهذا ما عندوش المقام غندير ليه C على واحد. وعندنا القسمة. اشنو كنديرو؟ كناخذ داك اللي في البسط يعني A على B وهاد القسمة كنقلبوها لضرب ولكن بواحد الشرط ندير لانفيرس دو C سور A يعني غنقلب C على واحد غتولي واحد على C. من بعد غادي ندير جداء البسطين A في واحد هي A جداء المقامين B في C هي BC. إذا على الجواب ديالو A على BC. مزيان. اذا هنا العدد الاول هو A على بي سي. اذا هذا الA ما عندوش المقام غندير ليه A على واحد. A على واحد هذه القسمه نحولها مضروب ودائما داك العدد اللي كيكون في المقام كنقلبو يعني غادي تولي B على C غتصبح C على B. C على B. اذا هو واحد العدد جذري سي ان نومبر راسيونيل جداؤه او بسطه A فوا C يعني AC مقامه 1 فوا B. واحد ضربناه في B كتبقى B سيتادير AC سور B. ندوزو للقوى. خصنا ايضا نضبطوا هاد القواعد ديال القوى. A اكسبوزون زيرو راه قالوا لنا A عدد غير منعدم. فين ما يكون عندي A أس صفر مثلا 5 أس صفر 7 أس صفر راه دائما كتساوي واحد. A أس واحد تساوي A. صفر أس N هي صفر في صفر في صفر كتبقى صفر. هاد القاعدة A أس N أس M سيتادير A اكسبوزون N فوا M. كنديرو الضرب هنايا. إلا كان عندي واحد على A أس N كنقلبو هذه كتصبح A ولكن بواحد الشرط. إلا كان هاد القوة في المقام ورجعنا في البسط كنغيرو إشارة الأس يعني A أس N نورمالمون مقسوم على واحد وواحد ما عنده حتى شي تأثير في القسمة. بهاد القاعدة A اكسبوزون N فوا A اكسبوزون M نفس العدد A والضرب. إلا كان الضرب هاد القاعدة شنو تندير A وكنديرو N زائد M يعني كندير N بلس M كوم سا. دونك A أس N على A أس M. بالنسبة للقسمة إلا كانت القسمة هكذا وكان عندي A كيتعاود و N كيختلف غادي نديرو A أس N ناقص M. أوكي. إلا كان نفس الأساس و N M ندير N ناقص M. هنا ردوا البال نفس الأس N وكاين الجداء. إلا كان عندي نفس الأس وجداء عددين كندير A ضرب B يعني AB الكل نحتفظ بنفس الأس ونحسب جداء الأساسين. دونك A اكسبوزون N sur B اكسبوزون N. شوفوا معايا دابا N وعندي القسمة. إذا كندير A على B وكنحتفظ بنفس الأس اللي هو N. A على B الكل أس N. اوكي. دونك عندي A على B أس ناقص M. بغينا فقط نغيروا هذه الإشارة ديال الأس M. ممكن ندير B على A ونغيروا الإشارة. إلا قلبت الأساس A على B درت لانفيرس B سور A واحد الشرط خصني نغير الإشارة ديال الأس يعني كانت M غتصبح كانت موان M غتصبح M. Ok. Voilà, deuxième question. Calculer et simplifier si possible les expressions suivantes. غنحسبوا ونديروا التبسيط. هنا عندنا الضرب. إلا كان عندنا الضرب نحسب جداء البسطين وجداء المقامين. C'est-à-dire je calcule moins 7 fois 15 جداء البسطين sur 3 fois 21. فوالا شي اللي غادي نديرو. وواحد الملاحظة حسن ما نحسبش. علاش؟ لأن كنلاحظوا 21 من المضاعفات 7 و15 من المضاعفات 3 راه خصني نحسب ونختزل سامبليفي. إذا من الأحسن نديرو التفكيك. كنلاحظوا بأن 15 نقدر نخرج منها 3 يعني 5 في 3. اوكي. وكنلاحظ بان 21 نقدر نخرج منها 7 يعني 3 هذيك 21 هي 7 مضروب في 3. علاش درت هكذا؟ الا كان عندي غير الضرب فقط عندي الحق الا كان شي عدد في البسط والمقام بحال 3 7 نشطب عليها. اشنو بقات؟ ردوا البال مزيان. اتونسيون راه بقات واحد ناقص. لا شطبت على 7 وبقات ناقص. اوكي. يعني غادي تبقى داك ناقص. اش اللي بقى ليا 5 في البسط سيتادير موان 5 سور وبقات ليا 3 في المقام موان 5 سور 3. اوكي. مزيان. ندوزو دابا للضرب القسمه. الا كان عندي القسمه نحتفظ بنفس العدد الاول اللي هو ناقص 6 على 11. هاد القسمه كنحولوها لضرب وكنقلبوا العدد الثاني. ما هو المقلوب؟ لانفيرس دو 2 سور موان 5. موان 5 غادي تكون في الفوق
و2 غتكون لي في التحت. مزيان. كنلاحظوا بان 6 من المضاعفات جوج، اذا قلنا نفككوا 6 هي ناقص 3، 6 هي 3 في جوج مضروب في ناقص 5، كندير 6 هي 3 في جوج وناقص 5 غتبقى ناقص 5 والتحت غتبقى 11 في جوج. علاش درنا هكذا؟ درنا هكذا باش نشطبوا على العدد اللي كيتكرر في هذه الحاله جوج، وفي نفس الوقت كنحسب جداء البسطين وجداء المقامين ونرد البال الاشاره. سالب ضرب سالب كيعطينا موجب، ما بقاتش سالب 5 في 3 15 و11 غتبقى بوحدها 11. اوكي. اذا الا كانت عندي واحد العمليه بحال هذا الشكل، عندي الطرح وعندي الضرب وعندي القسمه وعندي الاقواس، نحسب اولا ما بداخل الاقواس. اشنو هي العمليه الموجوده بداخل الاقواس؟ طرح، وكنعرفوا في الجمع والطرح نوحد المقامات. اذا غنوحدوا المقام، شنو هو المقام الموحد ما بين 5 و3؟ هو 15. غادي تكون هنايا 15 ناقص، غتكون هنايا 15. من 5 ل 15 ضربنا في 3، 1 في 3 3 ناقص 3. من 3 ل 15 ضربنا في 5 8 في 5 40. ونديروا اقواس هكذا وندير داكشي اللي بقى كما هو مضروب 5 على 8. في نفس الوقت هذا المقسوم غادي نديروها مضروب ونقلبوا 1 على 7. اوكي. القسمه كنحولوها لضرب وضروري نقلب هذا العدد. اوكي. نكملوا هنايا. شنو هو المقام موحد؟ المقام موحد هو 15 ناقص 3 ناقص 40، مجموع عددين نفس الاشاره نجمع، هي ناقص 43. اوكي. مضروب 5 على 8 مضروب في 1 على 7. اشنو غنديروا دابا؟ غندير واحد العدد كسري بسطه، كندير جداء داك البسط كلهم، يعني ناقص 43 ناقص 43 مضروب في 5 مضروب في 1 على 15 في 8 في 7. واحد الملاحظه، هاد 15 ممكن ندير 5 في 3. علاش؟ باش نشطب ديك 5 اللي في الفوق باش نتهنى منها، وغتبقى 8 وغتبقى 7. اوكي. اذا شنو هو العدد اللي غنشطب؟ غنشطب على 5 مع 5 وغنحسب فقط داك الجداء اللي بقى. اش اللي بقى ليا؟ 3 مضروب في 8 مضروب في 7 والفوق ناقص 43 في 1. 43 في 1 هي 43 غتبقى ناقص 43. وهنا غنحسب 3 في 7 21 و21 غنضربها في 8. 21 في 8 8 في 1 8 و8 في 2 16 هي 168. واش كاين اختزال؟ اصلا في التفكيك راه ما كاينش اختزال. 43 ما غاديش ما عندهاش تفكيك. الا فككنا 8 هي 4 في 2، ما كايناش 4 في الفوق، ما كايناش 2 في الفوق، ما كايناش 7 في الفوق. اذا هذا العدد الكسري عدد مختزل. ندوزو دابا على هذه الكتابه. ديما الا عندك بحال هذه الكتابه ديال الاقواس، هذا هو العدد الاول وهذا هو العدد الثاني. اذا العدد الاول فيه ناقص، خصنا نوحدوا المقام. العدد اللي ما عندوش المقام زيد ليه 1. اذا شنو هو المقام 1؟ هو 5. غادي تصبح ماذا؟ غنضرب البسط في 5 والتحت في 5، يعني غادي تكون 7 في 5 35، 1 في 5 5، نحتفظ بنفس المقام ناقص 3 على 5. ها هي الأقواس. هاد القسمة غنحولها لضرب وغنقلبوها هاد جوج على 10، هي 10 على جوج. اوكي. غنكملوا دابا. 35 ناقص 3 هي 32، هي 32 على 5 مضروب في 10 على جوج بلا ما نحسب. اوكي. خصنا من الأحسن نديرو التفكيك. 32 هي 16 في جوج، 16 مضروب في جوج مضروب 10 هي 5 في جوج، 5 مضروب في جوج على 5 مضروب في جوج. اذا مشات 5 مع 5 جوج مع جوج غتبقى 16 في جوج هي 32. اصلا كان ديك 32 غير فكنا هكذاك. اوكي. هي 32 اذا غادي تعطينا 32. اذا عندنا دابا القوى. دونك 1 sur 2 exposant moins 3 exposant 6. غنحسبوا ديك القاعده ديال ا أس ان الكل أس ام، كنديرو ان ضرب ام. داكشي اللي غادي نديروه نحتفظ بنفس الأساس 1 على جوج ونديرو ناقص 3 في 6. ناقص 3 في 6 هي 1 على جوج و3 في 6 18 وما ننساو ناقص 18. اوكي. هنا غنطبقوا ديك القاعده ا أس ان على ا أس ام، كنديرو ان ناقص ام، يعني 11 أس ناقص 2 ناقص 7 وناقص 2 ناقص 7 هي ناقص 9. مزيان. هنايا عندي 9 وهاد 9 هي 3 في 3 هي 3 أس جوج. إذا هاد 9 غنعوضها ب 3 أس جوج باش تكون عندي 3 هي 3 أس جوج. وما نساوش كاينة جوج أخرى مضروب في 3 أس 8. غندير جوج في جوج 4 هي 3 أس 4 في 3 أس 8 وغندير 4 زائد 8 12 هي 3 أس 12. إذا هذه هي النتيجة ديال هاد العدد. هنا عندي ناقص 4. اوكي. غادي نقلبوا فقط هي 5 على جوج، ولكن الا درت لانفيرس كنغير الاشاره ديال الاس. هنا قال لي غير كالكولي اي سامبليفي. اوكي. دونك بطبيعه الحال سامبليفي نخليوها هكذاك بلا ما ندير 5 في 5 في 5 في 5 الى اخره، لان السؤال سامبليفي كالكولي اي سامبليفي. دونك 7 على 4
13 على 4، ولكن عندي 5 عندي نفس الاساس. شنو كتقول لي القاعده؟ كدير 7 على 4 الكل على 13 على 4 الكل أس 5. وهاد القسمة كنحولوها لضرب، هي 7 على 4 مضروب ما هو المقلوب ديال 13 على 4؟ 4 على 13 الكل أس 5. كنلاحظوا في هذا الضرب ممكن نشطب على العدد اللي كيتعاود 4 4 كتبقى لي 7 على 15 الكل أس 5. 7 على 15 أس 5. Voilà la réponse de cet exercice. Donc, troisième question. Simplifiez les expressions suivantes. A, B sont deux nombres rationnels non nuls. نديرو التبسيط. كنلاحظوا هنا 5 جوج 5. نركزوا على هاد 5. بالنسبة للبسط عندي 5 غنديرو ناقص 4 زائد 7. ناقص 4 زائد 7. هادي مازال ما عندي ما ندير ليها. اوكي باش تفهموا شويه بشويه. 7 ناقص 4 هي 3. هي 5 أس 3 على جوج أس 3. 5 أس 3. اوكي 5 أس 3. 5 أس 3 بتبقى لينا 1 على جوج أس 3. ممكن نطلع هذيك 3 الفوق هي جوج أس ناقص 3. اوكي اللي خلاها هكذا صحيح، اللي جابها هنا صحيح. دونك B1 sur A plus 1 sur B sur A sur B. إذا عندي هنا هذا الكسر A على B هنايا. هذه كنوحد المقام. واحد كنضربو في B و A كنضربو في B. واحد في B هي B و A في B هي AB زائد واحد كنضربو في A و B كنضربو في A. واحد في A على AB مزيان تساوي ها الكسر A زائد B. هنايا نحتفظ بنفس المقام اللي هو AB ونجمع البسطين A plus B. مزيان. هاد A بلس B نقدر ندير ليه واحد، يعني غناخد هاد الكسر مضروب في المقلوب ديال هذا. شنو هو الكسر اللي في الفوق؟ يعني A زائد B على AB، والمقلوب لانفيرس كتكون واحد على A زائد B. كنلاحظوا هاد A زائد B كاينه هنا وهنا، غتشطب عليها غتبقى ليا واحد على A في B. إذا هذا هو الجواب ديال السؤال الموالي. فوالا لا كيسيون نيميرو بي. بروفي كو بينوا هاد المتساويه، علما ان A مضروب في B زائد B مضروب في C زائد AC كتساوي صفر. اذا فقط نوحد المقامات. مزيان شوفوا مزيان، بغات شويه ديال الخدمه والتركيز، غير التركيز فقط. اذا اشنا هو المقام موحد؟ المقام موحد هو A مضروب في B مضروب في C، يعني A مضروب في B مضروب في C. C ضربناها في AB، اذا حتى هذه غنضربوها في AB، يعني A زائد B بين قوسين غنضربوها في AB. مزيان. A ضربناها في بي سي، اذا حتى هذه غنضربوها في بي سي زائد بي زائد سي في بي سي زائد بي ضربناها في ا سي، اذا ا زائد سي غنضربوها في ا سي. ا زائد سي مضروب في ا سي. مزيان. يساوي غادي ندير هاد ا بي سي هكذا، ا بي سي. مزيان شوفوا معايا مزيان، هنايا عندي ا زائد بي خاصنا سي، غادي نزيد سي. شوفوا مزيان، غادي ندير ا زائد بي غادي نزيد سي. اوكي وكاينه ا بي، راه بحال زدتي سي مضروب في ا بي زائد ا بي سي. باش تبقى الجواب صحيح خصك تنقص ديك ا بي سي اللي زدتي، ناقص ا بي سي. مزيان. عندي هنايا بي زائد سي شنو خصها ا، غادي نديرو عاوتاني زائد بي زائد سي غادي نزيد ا، ولكن راه مضروبه في بي سي، بحال زدتي ا مضروب في بي مضروب في سي، خصك تنقص ديك ا بي سي اللي زدتي. اوكي ندوزو للثالثه، زائد ا زائد بي شنو ا زائد سي شنو خاصها بي في ا سي. اشنو زدنا بي ا سي، غادي نقص ديك ا بي سي اللي هي بي ا سي. مزيان غنكملوا دابا هنايا في نفس الوقت غادي نختزلوا. شوفوا مزيان دابا ا زائد بي زائد سي، ا زائد بي زائد سي، ا زائد بي زائد سي. نعمل جو فاكتوريز با ا بلس بي بلس سي، وغادي تبقى لي ا بي في ا بي زائد بي سي زائد بي سي زائد ا سي، وفي نفس الوقت ناقص ا بي سي ناقص ا بي سي ناقص ا بي سي. شحال من ا بي سي؟ ناقص 3 ا بي سي. مزيان. على الوغ كنرجعوا للمعطيات بطبيعه الحال. عطاونا ا مضروب في بي زائد بي سي زائد ا سي كتساوي صفر، يعني هذا ا بي زائد بي سي كل هذا العدد كيساوي صفر، وصفر في هذا الجهه الجداء كيعطينا صفر. هنا راه ضرب جداء عدد في صفر كيعطينا صفر ناقص 3 ا بي سي على ا بي سي. هاد الصفر ما عنديش معنى، غنشطب على هاد ا بي سي على ا بي سي كنختازو كتبقى ناقص 3، وبالتالي جاوبنا على المطلوب، يعني لقينا تساوي ناقص 3. اوكي إذا نمر الآن إلى تمرين الهندسة. إكزرسيس نيميرو 2. شنو عندنا هنايا؟ أون كونسيدير لا فيغور سيكونت أ تساوي إي أ بريم. وعطاونا هنا زاوية قائمة. إلا عندك هذا الشكل بحال هذا الشكل، يعني أن المستقيم دلتا عمودي على القطعة أ بريم ويمر من منتصفها، يعني أن دلتا وسط القطعة، يعني أن أ بريم هي المماثلة ديال أ بالنسبة لدلتا، وفي نفس الوقت أ هي المماثلة ديال أ بريم بالنسبة لدلتا. أوكي
دونك السؤال الاول مونطري كو ا بريم لو سيميتريك دو ا بارابور ا دلتا. اوكي شنو غنديرو هنايا بالنسبه للجواب ديال السؤال الاول؟ عندنا ان دلتا حسب الشكل بيربونديكولير ا بريم. اوكي وعندنا دلتا باس باغ لو ميليو دو ا بريم، يمر من منتصف ا بريم، باس باغ لو ميليو دو ا بريم. ولا تحققوا لي هذا الشرط، الا عندي واحد مستقيم عمودي على واحد القطعه ويمر من منتصفها، يعني ان دلتا هو لا ميدياتريس، يعني الواسط، لا ميدياتريس دو ا بريم. ولا كان دلتا لا ميدياتريس دو ا بريم كنقولوا بان ا بريم اي لو سيميتريك دو ا par rapport à delta. اوكي دلتا. اذا هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. السؤال الثاني construire O prime B prime C prime les symétriques respectivement، يعني بالترتيب ديال O، يعني O symétrique ديال O prime، B المماثله ديال B prime، و C la symétrique de C prime par rapport à delta. اوكي يعني اذا غادي نرسموا المماثلات ديال O و B و C بالنسبه لدلتا. كنلاحظوا بان اولا بان هاد النقاط O و C و B مستقيم، يعني في نفس المستقيم. نبداو ب او، كناخذ الشوكه البركار كنحطها في او ونرسم قوسين. كاين عده طرق بطبيعه الحال. كناخذ هكذا، ناخذ القوس الاول فوق المستقيم دلتا، ما جاش نعاود نبدل هكذا. كناخذ القوس الاول التقاطع ديالو هكذا، اوكي، وناخذ القوس الثاني فين تلاقى ندير ليه هكذا. اذا هذه هي او بريم لو سيميتريك دو او بارابور ا دلتا. ندوز دابا للسي. اذا عاوتاني غنرسم، نحط الشوكه البركار فوق ديك النقطه اللي غنرسم ليها المماثل لو سيميتريك، وكندير القوسين فوق محور التماثل، فوق سور لاكس دو سيميتري كوم سا هكذا. اوكي هكذا. ناخذ التقاطع ديال القوس الاول هكذا، اوكي، والتقاطع ديال القوس الثاني هكذا. ما جاوش لينا هادو، ندير لهم هكذا. اذا هذه هي سي بريم. بقات لينا المماثل ديال بي لو سيميتريك دو بي. غنوضع الشوكه البركار بطبيعه الحال فوق بي ونرسم قوسين دو زارك سور لو سيميتري اكسيال. راه خصك تمسح هذوك الاقواس السابقه اللي يتلفوك. اوكي دونك غادي القوس الاول عندنا هو هذا، القوس الثاني هو هذا. اوكي خصنا نمددو هذا المستقيم، ثم غديروا له التمديد تقريبا غيجينا هنايا. فوالا الاول. دونك هذا ما عقلتش عليه فين هو بالضبط، هو هذا. اوكي فوالا هو هذا. اذا بالضبط هنا عندنا النقطه بي بريم. اولا شوفوا معايا مزيان، قلنا راه خص دوك النقاط او بريم و بي بريم و سي بريم خصو يكونوا نقاط مستقيميه. نتاكدوا واش جاونا في نفس المستقيم. لاحظوا مزيان، نقاط مستقيميه. علاش؟ لان التماثل المحوري يحافظ على استقاميه النقاط. فوالا ندوزو للسؤال الموالي. مونطري كو ا او بريم كتساوي 3 سنتيمترات. راه درنا او ا بريم كتساوي 3 سنتيمترات. اذا المماثله ديال او هي او بريم، اوكي، والمماثله ديال ا بريم هي ا. الا كانت هذه 3 سنتيمترات حتى هذه غادي تكون 3 سنتيمترات. علاش؟ لان التماثل المحوري يحافظ على قياس المسافه. اوكي غادي نديرو هنا السؤال 3. لو سيميتريك du segment القطعه او ا بريم par rapport à delta et le segment. المماثله ديال او هي او بريم، المماثله ديال ا بريم هي ا. الوغ او بريم ا كتساوي 3 سنتيمترات. علاش؟ كار لو سيميتريك اكسيال كونسيرف لا ديستانس. التماثل المحوري يحافظ على المسافه. كونسيرف يحافظ لا ديستانس. اوكي فوالا هادشي اللي غنديرو فقط. السؤال الرابع شنو كيقول لي السؤال الرابع؟ الوغ كاتريام كيسيون، كيل لو سيميتريك دو بوين اي، ما هو مماثل اي؟ دو لا دغوات بي اي، ما هو مماثل نصف المستقيم بي اي؟ لو دومي دغوات اي سي، ما هو مماثل نصف المستقيم اي سي؟ هنا غيكون محدود من النقطه الاولى وغير محدود من هنا. غنقلبوه هكذا، نديرو الاقواس هكذا. باغابوغ ا دلتا. دونك شوف معايا مزيان، بالنسبه لدلتا اي تنتمي الى دلتا، اذا مماثلتها هي نفسها. اوكي لو سيميتريك دو اي سي اي. الثانيه دغوات بي اي، المماثله ديال بي هي بي بريم، والمماثله ديال اي هي نفسها. اذا مماثل المستقيم بي اي هو المستقيم بي بريم اي. الوغ بالنسبه لبي اي
بي اي غيكون المماثل ديالو هو بي بريم اي. مفهوم؟ فوالا علاش غنقولوا لو سيميتريك دو بي سي بي بريم، لو سيميتريك دو اي سي اي، الوغ لو سيميتريك دو لا droite بي اي سي لا droite بي بريم اي. اوكي. لو سيميتريك دو دومي دغوات اي سي، شوفوا مزيان، نصف مستقيم اي سي، شنو غادي نديرو هنايا؟ هذاك نصف مستقيم اي سي محدود من اي وغير محدود من سي، اذا المماثل ديالو غيكون محدود من النقطه الاولى وغير محدود. ما هو مماثل اي؟ هو نفسه. ما هو مماثل سي؟ هو سي بريم. الوغ لو سيميتريك دو اي سي سي اي سي بريم. Par rapport toujours à delta. Montrer que le point O', B' et C' sont alignés. بين أن النقاط O' و B' و C' مستقيمية. ها هي O'، ها هي B'، ها هي C'. كي غادي نديرو هنايا؟ اشنو عندنا في المعطيات؟ عندنا في المعطيات O و B و C نقاط مستقيمية. On a O, B et C 3 points alignés. 3 points alignés. يعني 3 نقاط مستقيمية. كنديرو لي سيميتريك. ما هي مماثلات O؟ لي سيميتريك. Les symétriques de O, B et C par rapport à delta. ما هي مماثلات O و B و C بالنسبة لدلتا؟ شنو هي المماثلة ديال O؟ هي O'. شنو هي المماثلة ديال B؟ هي B'. وشنو هي المماثلة ديال C؟ هي C'. الوغ بما أن الأولين مستقيمية غادي يكونوا O'، B' et C'. حتى هما غيكونوا sont alignés. علاش؟ لأن قال لك justifie ta réponse car la symétrie le symétrique axial car le symétrique axial conserve l'alignement du point. Car l'alignement du point ماشي la distance في هذه الحالة، استقامية النقط. اوكي. دونك déterminer la mesure de l'angle AO'B. ما هو قياس الزاوية AO'B؟ AO'B شحال عطاونا في هذه؟ 35. ما هي مماثلة الزاوية AO'B؟ هي AO'B. بما أن هذه 35 حتى هذه غادي تكون 35. car le symétrique axial conserve la mesure de l'angle. غنقولوا on a le symétrique de l'angle A'OB et l'angle AO'B'. puisque هذه كتساوي 35 درجة alors AO'B' égale à 35 degrés car la symétrique axiale conserve la mesure de l'angle. دابا la mesure de l'angle. اوكي. دونك السؤال الاخير construire le symétrique de cercle C par rapport à delta. ما هو مماثل C؟ غادي نرسموا المماثل ديال الزاويه C. كنعرفوا ان المماثله ديال C هي C'، والمماثل ديال الزاويه هي زاويه له نفس الشعاع. كناخذ هذا الشعاع ديال هذه الزاويه هكذا كنقيسو ونرسم زاويه اخرى غيكون المركز ديالها O'، وغادي تمر من C' فقط على الشكل هذا. غادي نكملوا بهذا الشيء. ها اذا مماثله دائره هي دائره لها نفس الشعاع.